ها لا كيف صارت؟ وشوف اذا بدك تزيد شيء. ها لما شفتك يا عيوني قلت بدبل عيوني. ها رميتيني جوز عيون صبوا عيوني بعيوني. ها لانه هي راح ابعت لك هالمكتوب وقل لك شحمي عم بيدوب وصابر. هالشاب المهيوب مع ضبع ساعدوني. ها؟ لما تقري هالكلمة لما تقري هالكلمة ضيفي لي ضبع عظمي، وإذا قبلتي تنغرمي ايه ها طلي على البلكونة فرمي. شو منيحة؟ انه رح تفهم يلي قايل لي اياه، اذا حبتني تطل علي على البلكون؟ ولو. طيب ومين بده يودي لها المكتوب؟ ولو ضبع. ها؟ بيعرف لوين؟ بيعرف؟ لا هات ضبع، خد وصل المكتوب لعند هيدي يلي كانت عم تعيط علينا قبل شوي، عم تقول عنا زعران. d'accord؟ روح. ها عد معي للعشرة وشوف إذا راح تطلع على البلكون. un، deux، deux، trois، trois، quatre، cinq، six، sept، huit. اف برافو طبعا. مش بس chien 4 by 4، فورمولا 1. ما وصل العشرة، ما لحق يوصل لثمانية تصرفوا. صابر شو بها؟ عم بتهوبر. ها وصل المكتوب، وصل المكتوب. مبروك فرمي. شوف شوف كيف مش قادرة تنطر، رح تزت حيل عليك.